ما أزول السوسميس فوقلايق يا إذا هنروز يا دور الدون ميكير غصة غيات كغون منو سنة داش حضر السوسمية داغدو ميكير غيات تورارت ديت مديازت ونظر مقورن إقلين ومتان محمد الحسن أجا حد المنسير تورارت هاد اللي ذا يسخصا يواناو ومارك اللي كان تلست نغد تدمين نغد الشعر الأسطوري اللي سيستنين وكان تمديازتان نغد تلستا أريتيني الرئيس عمر برغوث إذنتان استفخان ومتان محمد الحسن جحود البنسير دختاد تلستا درت الأرشاد اللي تلس غمس الغورن دغ الحلقت يان ومداح تملان ربي فلاس يموت ينقو المجاد إجات سي الحسن الثانوي يتسان دار ولي سورينين غمس الحلاقين غد غمس الغوار يتسان دارسن سي الحسن تاسع تملان ربي فلاس تيموت قبل المجاد نيغ سي الحسن دار ارتاد لي تلس نترس ارتاد لي تلس غير الحلاقين كلو يزمي مني تمشك تلاسين لانبيا نيغ الفقيه الحسن السوسي هاد درسي لنا ماس نتسفيفين اللي زمين نيغ اختا دار سي تالس وكان إلا كيس شو إدوا يعني نزور نرتكسون أدناني كاتيني وقليد في زمان ما ورتيني نقليد تسقلا بنسخ لقيس القاضي نغد كرا نتغوصا شكو زريختا إس الحاج بالعيد اختار لي غينا بسم الله أنا رموالي سيسونس لي سجلي العالك مليس غير لي غراينا قوزي قلدانا يمالك الدوني تكراكانت ورتيني يرقصاس يرقص غين ورقيسي اللي والو اشكو يراينا سليمان ولا ذو القرنين سليمان انت ذو القرنين غنيمو منا النمرود انت فرعون موتنا في الكفر هذا سيرتينا ورتي يقصي لي غيني قلدانا نطلع لنا حساسية يكسو نتا وهو تقصيتي غاستيني تزلي غاد كتغالي تلك المقدسة تقصى وغين لينت شكو غينيا كان في قديم الزمان ملك في تلك في ذلك الأوان ولقيس اللي والو حسب هي الأزلية تسيت الملوك اللي كل يجلا ولا غاينا دالف ليلة وليلة تنفنيت ونخطا دي سماسي يقلين ومتنا دا المنسير القسط القاضي دقماس تغجيف راون لقيس زري غار نص راس رتزميمغ غماس نغادي اللي دي كان قدام يناقش بسم الله هاديني غيات القيست ينسي مدن أنغيس محربي ينا غنفالط بسم الله هاديني غيات القيست أنغيس محربي غينا غنفالط ينسي مدن غانينا يتماتن يعني قال قاضي يعني قال تاجر يعني قال قاضي اللي يعني قال تاجر الفايدة التاجر اللي يختلك ملوقت الحجر أنا مود دولا نسلم لنس يطوت متليد دا شركنو السنانس إيقا تغرى حجاب وفانت الخطرانس اللي غرا يفوض يساو كان اللانت الحرمة وحبيبي نو سمحتان الغيب تديد يلوحني مطون مراد سي غيتا وغيستا ومارق يدوز دار القاضي اللي راتني يدع الحرمة نقما يغنسي تنودم نبابا ديميه الناس منفلتن أرنسي سنتا وترتي تنصحت يداو كان الحاج اللي ورني ماطل أضغض القاضي اللي شوالنك اللي غرانا الناب قوينا فراك نسا واللي سر جايسي قلما الغفوسنس اللي غروح انتي قمي اللي غلانت غرارز من الباب يتوتح غلعقلنس يا فنت اللي زود وكنت اللي مونت
اللي ختلا زود الملك الرقانت يفيد كل الزرنس في غريون ورز دار القلاب السلسي سيساون ورين دار يحرق يتو تغلى عقلنس يدرغ وطني قايا اسطمادونت رجلن دق الباب وصاني يساسن رجلن دق الباب وصاني يساسن يتوت متلك مدي سمقت النياسن يني سيدي كاد دي فوس الحكم نس الناس سيدي يوض نسمح دغ الحكم الناس ولا بود دي ناس لي غتنظر يدو يسمك سيد يسير الطشاور يتوت نتا سيد إنا انت راك نظر الناس يسمك يناس ورنف غنغاس ترزمتا دي تاشخط نتنظر تلكم انت اللي جناب نسي السيسي ساول الحرمة لالا يغاس غاري قورن يقاد سيغ الحوب بطن رانا ينغ أسيد دهب أسيد السحر راويتن ينيت اللي حوب بغي غيرانت ناسي الدهب ينود المال رغاست تليت الراسن دوالت النياسن الله تلقى دي مخ نياغن مخس جي تحتاج جاتا صح يحرم في الله كراب بيان قريطان يواجد بس القاضي اللي سينطون أو السلامي نود لخاتمي تفوكت تويد الوجا بين نوري ماطل مغامقي غنقوه النور السفاوخ اللي اختلك نتي قمي اللي غلانت نقرنسيس الباب وين تاس الخاتم بحرمة لالا يغنسي ونتودم نسيد ربي هاتي النور مزين القاضية ديد وغنسي مصرافن يراكمي الزواج يراكمي تمونت تليت راسن دوالت النياس الجان غلالا هالناس منطافت هنا درار ولا زغار يوفيتن إناس ينامت القاضي ما في عول ينامت القاضي ما في عول يكي غرا الكتاب يصنم سي حرام تلي تردو ضررني تلانت تلكم الدار القاضي اللي تنياسن سيدي الهود الحراب اللي راكي السوفو هالنور قيس السوق رامي ياسيمينو يظن ضغ القاضي في خفوري عاقل أتابرت تنسى دوران سوفو سنس يقنقيس الحوب بينون غروح النم الناس يسم ياويت تيني تايس راغد الوجا بين نوري ماطل الفايدة نسمق الفايدة نسمق يسلك ملامان الفايدة نسمق يسلك ملامان يسرس نتجن بنسور سيساول تسيت تالي طراز مطارني تلانت تسيت تالي طراز مطارني تلانت تفين نقيس الحوب بينو نغروح النم نايسي يسم قلك متورينك نايسي يسم قلك متورينك يني سيديك آدي لينس العقلنس يني سيديك آدي لينس العقلنس هني بليسز هن حساب الدل هن ورتي الصفر يني سيديك آدي لينس العقلنس هن حساب الدل هن ورتي الصفر هني بليسي قاب الغريان يصلحن الفايدة نسم قيسلك ملامانت الناس القاضي اللي تنياون هني بليس هني بليس راقي كتصاشن نكون الناس القاضي اللي تنياون هني بليس راقي كتصافلو شنت نكون الفايدة القاضي تنت مسلمت الفايدة القاضي تنت مسلمت يرى الباطل سوق ينسي صوتن يرى الباطل سوق ينسي الصرصوت نسولي سكر الشهود الصرصوت الرانس الفايدة
تالي دوسن سيسي عمر الفايدة تالي دوسن سيسي عمر يقال نقيس القاضي ما فور يعلم يقال نقيس الباض اللي فور يعلم المخزنية دوز ني في قاس العمر المخزنية دوز ني في قاس العمر الناس خرفتن الداري غيت لكم لكم انت اللي غلب تارني تلانت ومن خسر بما ديا غنور ظليمغ ومن خسر بما ديا غنور عليمغ ورنغي غولاد المخصو ولاد الماغي مسلم ومن خسر بما ديا غنور علي ور عليمغ ورنغي غولاد الماغي مسلم تالي وينتي داتي لي الحكم تالي وينتي داتي لي الحكم لي غي حكم القاضي إننا ستمت زايدو الصني بالراحني النياسم ينايتي مدن الجموعة كلوكم ينايتني مدن الجموعة كلوكم يعني الظلم الظهر يشكني حاضر غير اللي غرات نطراج من أستنت علامن غير اللي غرات وكان يتما قد نشكا أنا أزكيختن ربي أدنلوح الجمعة يضلي شكون كليسنيخ تقوت تلقى يات العبرة أتيتا يوسرو نتما زيغت زريختي سكرت شرقيس زاهية شرقيس زاهية شرقيس إبراهيم والمتنيني حريفين إبراهيم عسكري شاركني كيش منه ولاني تنظم تمدياز صورة تسقدا نسلكلي تلقى التنين ودرنت وكان شارن كيسان من والو سكن في الأساسارو ونور السكر غيكا ورتسقدا شو يرفاك نور غينلين يخصا ويس يخصا استعملتني غير البهيمت وزاق يطوقت المسائل فعلا يقال حال كان شكو ولي رئيس كراسارون غد الفيلم يشقى شويه شكون ما كان يشقى ريتري يقارن يقول طب بنادم قلت رئيس كرتا غاوسا ستيس قدي مساك نفسي قلنا تسكرون خلاص سكرا يتنا كراي تشكو قلت لي سننا وريلي ما يتزعم نغد ما كان كنا ايوا التشجيع اللي استعرضت ما كي تموال ما كي كان تبينت توسنانك تبينت تسكلانك واللي الدار قريت غير كليسينا قلنا هما التنادنيت اللي سجلنا تام ديزتا لان ولي نرجع لمزيتو لي سلان غير حسوبات ضلبان كتتنيوين يفسكلوني بون تتشلحيت المسائل المزيغ تداريت ما تنقل الطفنين قريض ودرس ملقينت ودرس نتلقي كرا رنتفات كرا غير الطفق الماء تحانوت إذا ليس اللي زنزال اللي شتمدن رندرسي التاشكا كرا وليسن تمازيغ تيما غنتا يسوال تالي سوال غوان ورتيسنا رغيسة تصغوان ما خياد ورتصاد غوان السوالتين كلي غانتين كيا كانوا لاصل كيا دار ما يتاوي أرسل سوالتين كي سوالتين نغتي لمد غير كلين لمد مكني ختاني أبني يخصو أشكون تا ولوري المدن توتلايتن نتمازير تقولوت هاتوري وريقي بنادم وريقي أفقان تنمير تايقي دانش كدايز ما يشكري غندخلو الكرين يمناو تغوصي بين أماس الفيديو دارو زكايخت النرد.